اهلا بكم اللي بيتابعونا اسبوعيا كل جمعه معايا انا جويس جون توماس في برنامج الوجه الاخر. قلنا الوجه الاخر مساحه عشان نستفيد ونتعلم من تجارب الاخرين ونقدر نتخطى الصعاب زي هم قاعدين يخطوه. وانا بقول في الحلقه دي انه النجاح ما بيتحقق بالصدفه وانما بالعمل الشاق والجهد والتعب المستمر دوما دون توقف. ايضا النجاح هو وصول الانسان للهدف الذي يطمح اليه بالسعي المستمر والمثابره والعمل. ضيفنا شاب ناجح طموح مسيره حياته كلها مليئه بالعمل الشاق الجهد والتعب والمثابره والعمل باجتهاد. ما يميزه الطموح، وبنقول الطموح هي الطاقة الروحية في حياة كل إنسان وأساس النجاح، وبنقول لا قيمة لوجود الإنسان إن لم يكن طموحا أو حالما. أهلا ومرحبا بك معنا في برنامج الوجه الآخر. سعدنا إن قبلت الدعوة بتاعتنا. شكرا لك وشكرا لبرنامج الوجه الآخر باستضافة لي في هذه الثانية. وممكن انا بقول انا معزوز يعني ممكن الله يخليك قدرت القاكم الليله يعني. يا تسلم. واحنا كمان محظوظين انه نجيب شباب من دفر مجالات ولم تجربه ناجحه، ممكن شاب هناك بسيط يقدر يستفيد منها. وبنقول عشان نبدا معك الحوار عايزين البطاقه الشخصيه بتاعتك بالكامل. اوكي شكرا لك للمره الثانيه. انا اسمي شول كيرجران. شول كيرجران بوي. أنا من مواليد 1980 del زمان تاع الميلاد حقي. وقد يجوز ممكن أقول إن أنا مواليد في زمان ما عندنا حاجة اسمها شهادة الميلاد. أوكي. فزمن واحد. فده الزمن أنا مولود فوق. ممكن بالنسبة للترتيب ده في أسرة نمرة 2. أمي اسمها أشول طانيول، فاسمه بيجي مدبل شول وأشول. سو ده الحاجة بتاعي. وأمي زاد في الترتيب بتاع الأسرة ممكن يكون رقم 3. أوكي. يس. لأن أبوي ممكن متزوج والأسرة بتاعنا أسرة ممتدة ممكن قرابة ل 5 في الأسرة. ما شاء الله. يس. يعني إحنا جنوبيين. نقول الموضوع ده ما خطر نهائي. تمام. المراحل التعليمية ليشول. طبعا انا بدأت المراحل التعليميه في زمن يعني في ازمنه مختلفه. بدأت في المناطق المحرره. ممكن من 87 89 حتى 89 كنا في المناطق المحرره. حتى كم التسعينات هناك المدرسه بتقطع وبعد شويه تاني الناس بيكونوا قاعدين ناس يجيفوا كده. لكن في 1994 انا مشيت هاجرت من المنطقه بتاعنا مشيت لخرطوم. اوكي. فبدينا تعليم كان باللغه الانجليزيه زمان ذاك في مناطق المحرره. لكن لما مشينا لخرطوم فبقينا انه لقينا اللغه العربيه الموجود في ولايه خرطوم ده السايد. فمشيت بديت هناك يمكن عمر الزمان ذاك يمكن قريب ل 14 ل 15 سنه. فدوب انا بديت اولى من هناك. فمر على اساس انا انتقلت لمجموعه كبيره من المدارس تقريبا اكثر من 4 مدارس. بديت بمايو اساسيه، مشيت مايو نموذجيه تاول الكنيسه الكاثوليكيه ممكن اي زول بيعرفوا. معروفه جدا المدرسه دي. مشيت برضه بديت من رابعه هناك وانتقلنا من المكان ذاك لشرق النيل او لحج يوسف. مشيت بديت ثاني في تكامل حتى ما امتحنت هناك الشهاده بتاع الصغرى في 99 ماشي 2000. فمنه هناك برضه المرحله الثانويه انتقلت بمجموعه مدارس برضه تقريبا ل 4 مدارس. ما شاء الله مدارس كميه حسب التنقل والرحول. انا بديت وزاره وفقا للتوزيع الحكومي. هذا بيوزعوا انا وقاعد مدرسه الوحده الوطنيه ممكن يجي زول بير في شرق النيل في الحج يوسف. يا سلام. قريت في اولى هناك. مشاري قريت تاني في سنغاستي كويس. ابو حمامه في سجانه. مشاري قريت فيه تاني هناك. فمنه هناك برضه لظروف المعيشه بديت اتوظف في زمن ذاك بديت اشتغل. فبقى التوافق ما بينه وبين الدراسه ومكان شغال في منطقه بحري ومدرسه في ديوم. فالمسافه بقى بعيده. فانتقلت من هناك جيت امتحنت مدرسه اسمها مدرسه تبوه في 2003. ممكن خريج زي زول كان قاعد في السودان بيعرف انه نحن من
الجيل اللي كان قال فيه امتحان اكتشفوه ولغوه فأنا امتحنت هناك في مدرسة التقوى لظروف ما وفقتها نتيجة كان صغير أنا إيت امتحان تاني مشيت امتحان في بحر النموذجية الاتحاد وبعد كده أنا انتقلت قبلوني في جامعة النيلين كلية بتاع تجارة لكن وكده شغل وكده دراسة برضو ما في إشكالية فاخترت الأمر واحد إنه إما أتبنى دراسة أو أتبنى شنو العمل فطلعت من الجامعة مشيت قدمت في معهد الدراسات المستعرفية في الميسا بقيت أمشي شغل صباح وتمشي الميسا بمشي الدراسة بالميسا أخذت في دبلوم بتاع المحاسبة في هناك فخرجت من 2009 فبرضه تواصلت في مكان العمل اشتغلت في شركة اسمها السلامة للتأمين من مكان ده من 2001 حتى 2012 حتى ما حصل لنا عملية بتاع دولة جنوب السودان بقت دولة فانتقل للجنوب في 2013 وجيت التحقنا برضه جيت اشتغلت في الجنوب هنا فبعد كده جيت فكرت في زمن ده انه اعمل تصعيد تاني مرة فبقيت بشوف البالانس سو لقيت نفسي انه انا قريت هناك باللغه العربيه وهنا لغه انجليزيه فانا فضلت بدل انا اعمل تصعيد وانت خلاص اخيرا نعمل بكالوريوس مره واحده بشنو باللغه الانجليزيه عشان اقدر واقف مع الوضع بتاع التعليم حقي فمشيت قدمت في جامعه اسمها ستار انترناشونال يونيفرسيتي فانا اخذت فيه شهاده بكالوريوس في نفس المجال بتاعي محاسبه كويس 2022 او 2021 اتقدمت جامعه جوبا للدراسات العليا في نفس المجال وانا انتهيت قريب ده في جامعه جوبا في درجه الماجستير سو ده المراحل البدايه التعليميه. انت صبور جدا عشان قلت في يعني قريت وعرفت بقرا عنك عرفت زول صبور. هل كان في زول بيشجعك ولا انت بطبعك صبور وتتأنى؟ لانه الرحله دي لو زول ثاني كان استغنى عن الدراسه. والله بصراحه كده طبعا اي انسان عنده عاده بتاعه طبعا انا نشأت في الكنيسه اوكي فممكن يعني الاسره بتاعنا زادت في توافق يعني لما قمت من الاسره لقيت اخوي الكبير كان مبشر في الكنيسه المشرقيه فقمنا كده لقينا كنيسه موجود جنب البيت يعني فبقينا الحياه بتاعنا تمشي الكنيسه ما بتمشي لانه جنب البيت فبقينا انه في الجزء ده اخذتها فلما مشيت خرطوم برضه مشيت التقيت مع ناس الكنيسه الكاثوليكيه فبقيت واحد من الشباب نشط في داخل الكنيسه فالحياه ده علمنا حاجه اسمها صبر فانت لازم انت تجتهد تعمل حاجاتك عشان انت تكون تصل لمرحله تديره ف كان ما في زول بيشجعنا على قدر كده لكن انا لقيت مناشده داخل الكنيسه والمجتمع اللي حوالينا كان بيساعد تربيت مع ناس الناس اللي كانوا قاعدين معي سوا فلقيت نفسي انه انا محمول بكميه من الناس فبقيت انه اي زول بيديني نصائح ويستفيد منه ممكن امشي بيه قدام زائد برضه انه انا طلعت من اسره ابوي ممكن كان زول شخصيه قوميه في المنطقه بتاعنا واحد من سلاطين المنطقه فكان زول عنده كلمه فانا بلقى نفسي انه مثلا اذا كان ابوي كان بيعمل حاجات كويسه وما بالغ انا بكون شنو فلازم برضه انا اجتهد على الاقل انه على الاقل اقدر اكفي الجزء اللي يجز من شنو من حياه بتاعه فده ممكن يكون ده الجزء اللي يجز من حياته وده بيقودنا لسؤال في الرحله الطويله ده فيها زمن فيها مرحله اكتشفت نفسك في الحياه عايز تكون شنو عايز تعمل شنو دياتو زمن ما بين الشغل وثاني بتمشي من مدرسه لمدرسه دياتو مرحله فكرت بجديه كده والله بالحقيقه كده يا استاذ طبعا الانسان مع طموح بيكون عندك كميه من الحاجات انت بتاخدها في راسك انت بترتبه لكن انا في نفسي لقيت نفسي انه يعني في حسب التربيه انا نجاح فوقه لقيت نفسي انه ممكن اكون زول خادم يخدم يعني حتى في النشأة بتاعي انا كنت خرجت نفسي ممكن اكون قسيس ماذا حصل في النص ففي مرحله حتى ممكن يكون عمل لي ريكومنديشن اخش سمنري في 2003 بعد ما انتهيت من الثانوي لكن انا كنا في اصابات كان بيضربوا لان في نص الجوده بتاع الاسره ده لقيت نفسي في الصدباب بتاع البيت بتاع امي انا يا ولد الكبير في بيت وما في زول ثاني بوراي الا الوقت يا بقى موجود فانا لقيت نفسي لو انا مشيت زي كان انا قبلت باب بتاع الاسره سو قبلت بالواقع فمشيت على النمط ده
بالواقع ده. لكن الطموح كان قاعد عندنا بلقى نفسي انه لازم اكون انسان يعني اعمل حاجه خدمه للمجتمع على الاقل انه الناس يمكن يستفيدوا من الخدمه. وقد يجوز ممكن حتى لو ما قلت حققت الرؤيه بتاعي لكن ممكن يكون انا حصلت من 70% من تجربه حياه حسب في الاعمال اللي شغال فوق ممكن في مؤسسه يعني قدرت ممكن المظله بتاعي ممكن اكثر من 200 عامل بيشتغلوا شغالين معي سوا. فانا بلقى نفسي انه بنتيجه 200 عامل ده ممكن زي انا ساهمت في جزء لجن من الطموحات بتاعي. انا كنت قاعد اشوف اني اكون انسان خادم وتخدم الاخرين. واو اشتغلت بدري وده بياخذني للسؤال بتاعت اول ما هي عملت باشنا بتاعت الشركه ده قادرين نعرف قسمت كيف؟ والله طبعا انا كنت بتمنى انه اول ما هي ده هذا جزء ممكن الوالد والوالده هم اللي يكونوا موجودين في الزمن ده عشان يقدروا يعرفوا. لكن فقط ابوي مثلا في 91 ولا 92 ولما جينا شويه كده في لقريب ل 97 بعد ما نجي الخرطوم فمنه جينا فقدنا الوالده في نفس الزمان. لكن انا مذكر انه اول ما هي بتاعنا مسكته كان 75,000 جنيه في سنه 2001. دي كان اول ما هي بتاعنا سلمته 75 جنيه. فال 75 جنيه الحاجه اول حاجه انا عملتها فوقه انا مشيت شلت كتاب. مشيت دار السودان للكتب خرطوم واول حاجه من الجريز اشتري له كتاب الكتاب ده كان نفسك فيه ولا؟ فالكتاب انا مشيت اخترت مجموعه الكتب اللي لقيته مشيت اخترت حاجه اسمه فن التلقيح. زمان داك انا لسه ما مشيت جامعه ولا بعرف حاجه ما بعرف حاجه عن الفن الاداره ده قاعد اسبوع لكن حب لنفسي كده انا قلت اشيل الكتاب ليه قاعد اقول فن الاداره يعني دي شنو فلقيت نفسي انه بدري غير مباشر انه الكتاب ده غني لطرق ثاني اللي هو طرق انه مثلا يعني فلما انا كنت قاعد في المكتب شغال طبعا انا اخفيت نفسي لان انا جيت تعينت برتبه ماليه في شركه عملت زي كان ما بعرف اقرا وكده. اوكي. فالناس زي طبعا بيستخدموا لما يلقوني طبعا انا كنت خطاط يعني خط نظيف شديد. اوكي. فبكون قاعد في كاونتر بكتب في خط لما زول يجينا انا بقفل الكراسه وبكون قاعد. فعندنا محاسب ماسك 2 وظائف منصب اداري ومنصب شنو بتاع محاسبه. فداير زول يقعد يكتب له طلبيات بتاع مثلا بتاع النسريات شنو وزمان كده بخطط في دي لازم تكون جديد كمان. زمان ده ما عندنا ورقه الا ورقه الفلوسكوب ده الكبير ده سو عشان ما يكون كمان كان بالطوال 2 توفير في عمل التوفير في عمل التوفير كان بالطوال 2. فانا بجيت قاعد اعمل يا كده اقول لها شو انت قاعد تكتب كلام؟ اقول لها انا قاعد اكتب وانا مذكر زمان ده الاستاذ دي اسمه نجوى. فقول لها انت قاعد تكتب كلام؟ قلت انا قاعد اكتب هاي اللي اقرا بيجيب لي ورق يقول لي اقرا ده بقرا له ليه انت قاعد تقرا سنه كم؟ فاقول له يا اخي انا شو مسكر. فبقى لو يعرف انه انا في ثانوي وزول مقتدر بيه بيكتب وكده قام جنبه قاعد قريب فاي طلب صغير يقول لي اكتب ده بيكتبوا كده وبتاع ده بقعد اكتب له طلبيات وبتاع علمك ذاته حاجه جديده. فدي لقيت نفسي انه ده الغني اللي من الاداره يعني انا بقيت انه طلبيات وكده. فلما لقيت نفسي انه كتاب الفن الاداره ده لقيت انه حاجه يعني كويسة. ممكن يكون كويس ويساعدك ذا ويضيف لك. فدي ده ممكن ده اول حاجه انا عملتها. وقررت لنفسي انه في كل شهر انا لازم ازور المكتب امشي هناك اشيل يعني انا مذكر انا طلعت من خرطوم يعني انا طلعت تقريبا يعني كنت محمل معي اكثر من 400 وحاجه كتاب يعني بين شنط يعني كل شهر كنت قاعد امشي اخذ لي فمنهم في كتب سياسيه كتب اداريه كتب بتاع حساب بتاع محاسبه علم الاجتماع مجادل فبقيت يعني وده بغوتنا نسألك في هوايه ما عنده زمن. لا ممكن الهوايه كان موجوده كان دي 2 هوايه ده ممكن انا كنت يعني بمارس اكثر هوايه الكره القدم وعندي تمثيل كنت زي ممثل. اتخيل التمثيل في الكنيسه مجموعه الدراما
فممكن يكون انا واحد الناس اللي كان ضافوا لي فرقه بتاع ماوس. اوكي واو. سو ممكن واحد من الناس. فكنت قاعد امثل الشخصيه بتاع سلاطين بتاع القبائل بتاع دينكا وقبائل النوير، لانه شويه مقتطفات باللغات ده. اوكي. فكنت قاعد امثله حتى لما كنا عندنا الرساليات الكمونيات وبتاع ده، كنت بتعمل بارتيسيبيشن. انا بعمل بتاع ده. واو سو نايس. 3 شخصيات لهم الفضل في حياتك، دي الناس منهم؟ والله يا اخي يعني 3 شخصيات لهم فضل. اول زول ممكن انا بخطه لهم فضل في الحياه بتاعي ده والدين، اللي هو ابوي وامي. اذا كان معهم قد يجوز ما كان يتشوى الليله كنت موجود. الشخصيه الثانيه ممكن له فضل، ممكن وما جنوبي. هو انسان مصري لكن خلص حياته انه يكون جزء لا من الجماعه. فكان ديكون اسمه ديكون كمال تاتروس. فده واحد من الناس اللي تأثرت بالشخصية بتاعه والمساهمة بتاعه كان عمله لي في حياة بتاعي. فممكن أنا أخذته كواحد من الشخصيات اللي تأثرت به. الشخصية الثالثة ممكن الخلا ممكن يكون عظيمة في روح بتاعي. قد يجوز ممكن أخوي الكبير في الأسرة. بمساء ممكن كان والد الثاني بالنسبة لنا في البيت. فبرضه كان بيجيب معي في كله الكبير صغير وكبيرة. فبقعد معي ولا هسه يعرفون أمه برا وأمي برا، لكن ما بزول بيعرفنا لحد اليوم اللي مشيت بين ما بتعرف ده يعلمونه. وده أجمل حاجة تربية زمان. ناس بيقعدوا مع بعض ما تقدر إلا تميز ده أمه منو ولا أمه من الناس كلهم واحد. بيقول أبونا ده ويعني لما قمنا لقينا إنه المرة الكبيرة ومرا أبوه وامي جاموا لهم وش واحد. الناس قاعدين معنا. فعندنا تابوت كده زمان الناس بيساوون بيعملوا فيه اكل وبتاع ده. فاجنا واحد يعني تلقى زول يمشي ينوم في اوضه، داق يمشي ينوم في اوضه ثانيه. ما في زول بيعرف انه اي زول بينوم في اوضه واحد. حتى ما كبرنا. فالزول بيلقوا انه ما بعرفوا يعلمونه. يلا يا تمر فوق وبتاع. فده بقى واحد من يعني كأب في بيت. لأن أبوي بقى عنده أوين تاني مش قاعد معه. فنحن بقينا في الدنيا وأبونا في البيت. أوكي. فبقى الصديق بتاعنا في البيت يعني حتى كبير وصغير لحتى يوم الليل نحن نقعد معه. ولسه أصدقاء. لسه أصدقاء. واو. وجبة مفضلة لك شو؟ ديت وجبة. إيه الوجبة المفضلة أنا ممكن أقول إنه دائما طبعا قبل الزواج انا باكل اي اكل. اسمعني مع الزاب قدرت تختار شنو انت؟ تاكل اي حاجه وفي زمنها. وبعد الزواج؟ لكن بعد ما الزواج الحمد لله يمكن لسه خاشي لي 14 سنه الزواج. ربنا يحفظكم مع بعض. فبقى يعني الخضره الطبيخ. يا سلام. فممكن المدام عندها مزاج فوقه قاعد يعمل ممكن قاعد ياكل. اوكي. فبقي واحد من الوجبات ممكن يكون مميز يعني ممكن ما ممكن انت لا اليوم انا ما اكلت. يا سلام. لا احنا ماشيين بيت. برفع التيم العامل كل ماشيين ناكل خضره. اما بالنسبه للمشروب كولا. وكمان لون جميل بيصور نفسك لما انت تشوفه بتكون مبسوط يا لون. والله عادة اللون انا لابس ده اللون ثاني. اوكي يعني عشان جاي الحلقه كويس. قررت انه تلبسه صح؟ عشان ما اسالك كثير. ممكن ديزاين في 100 من الملابس قاعد يكون اللون الكحلي المايل اللون السماوي. اوكي. اوكي. حنستاذنك فاصل قصير وحنواصل معك بعد الفاصل. لكل متابعي برنامج الوجه الآخر ما تمشي بعيد، إذا تابعونا بعد الفاصل. سياق الأسئلة قد تكون مألوفة ومتكررة، ولكن الإجابات تأتي دائما متنوعة ومتعددة، لأن لكل شخصية مسيرة حياة بها العديد من الحكايات الملهمة، وكلما استمعنا لهم تعرفنا أكثر على الجوانب الجميلة والمبهرة. قد تكون القصة قصة كفاح لرجال ونساء عادوا من بعيد ولحقوا بقطار الحياة المسرعة، أو قد تكون القصة قصتك التي تريد أن تشاركها مع الناس. في الوجه الآخر نعكس ما لا يعرفه الآخرين عنك. الوجه الآخر كل جمعة عند 9:30 مساء، ويعاد السبت في 3:30 مساء.
أكيد رجعنا لكم من جديد بعد الفاصل، ولكل زول انضم لبرنامج الوجه آخر ولضيفنا داخل الاستديو، وبنقول لك هلا بك من جديد، وعايزين نعرف لو عندك أوقات فراغ ده تقضيه كيف دائما؟ طبعا أوقات الفراغ الموزم بتاعه طبعا أنت بتعرف النيشن بتاعنا أنا جنوبي. ممكن أنا ما بقول جنوبي كله، لكن في الطبيعة بتاعي أنا زول اجتماعي. اوكي. فأوقات الفراغ غالبا مثلا زي أيام العطلات وكده أنا بقضيه في عمل اجتماعي. فبخدم المجتمع بكل الإمكانيات، لو في أكراه في أفراح فبحاول بشارك بقدر الإمكان، أو أنا بكون في اجتماعات بتاع المجتمع لحاجة ممكن يكون بيقول لمصلحة المجتمع. اوكي. حلو جدا. من أكثر الأحزان اللي مرت في حياتك ولسه عالقة في الذاكرة بتاعتك ده حزن تحس بيه كان تقيل عليك؟ والله بالمناسبة طبعا أنا يعني ممكن واحد من الأحزان ممكن يكون مرة على حياته، ممكن خلي جزء بذكره وتذكيره بعد مرة قاعد يكون يعني مؤلم في الشخصية بتاعي. ده مود الوالد. لأنه ممكن خلي جزء أخوانه كله كانوا في مشوا في تعرير، جزء منه كان في جامعة، جزء منه في 104. فأنا فضلت الولد الكبير في البيت باعتبار يمكن العيب بتاع الأسرة كان بتقع علي أنا. وفي نفس السنة هو مات فوق، خد جزء ممكن إحنا اشتغلنا سوا أنا وهو في زراعة وكده، فأنجزنا مجموعة كبيرة بتاع شغل. فهو ما مرض، يعني مرض كده بيقول عليه ممكن زول بالمستشفى. تعب. أيوة. في يوم موته يعني نزل لنا مطر يعني من الصباح لصباح التاني جمعت فوق. فأنا لقيت نفسي ما في زول يكون قريب من الأسرة من أهل. أنت بتعرف الطبيعة زمان الناس بيكونوا ساكنين مع البيت مسافات بعيدة عشان أنت تطلع، وزمن المطر والمطر يعني. وعندي أخواني صغار كانوا قاعدين معي وأمي. فالبكاء قلبني. فأنا جيت نمت جوا معه يعني إن زول نوم زول ميت. بالنسبة لي ده ولا حاجة كان مؤلم وأنا أذكره صعب. فأنا نمت معه جوا في الأوضة لحتى يوم الثاني صباح. وكان بعد كده تقدر تمشي تكلم الناس. الأعمام والأسرة كل سنة يقدر يجي عشان يجي يدفن. فالموت ده كان يعني مؤلم في ضميري، وكان يجوز ممكن حاجة أنا ما قاعد أنساها. ليه؟ لأنه أنا ما متوقع إنه ممكن أول مرة في حياتي بتاعي يحصل معك كده. يعني شو زول يموت قدامي. بدو أنت سيت يو سترونج، أنت قوي، أنت يعني برست لنا وجه ثاني، أنت شخصيتك قوية جدا اللي تقدر تعمله. وده نقول كده سنة الحياة كده، إنه يا ربنا أراد يكون بالطريقة ده واداك القوة والنعمة، أنت قدرت تصبر للصباح. وزي ما أنت قلت ما في زول يقدر إنه زول ما يجي الغرفة أنت عملتها. ده كله من ربنا. أنا أقول شكرا لربنا، وعايز أطلعك من جودة دكتور، عايز أطلعك من جودة. نمشي لحاجة ثانية برضه. حياتنا مليئة برضه بحاجات كويسة، في أحزان، في حاجات كويسة وجميلة جدا. ده فرحتك تتذكروا الليلة حاجة سمحة حصلت لك؟ والله أنا بتذكر واحد من الأفراح ممكن الفضل في النظر بتاعي. ده وصول الدكتور جون 8 شهر 7. فرحة الجنوبيين يا. فأنا كنت في لجنة منظمة. أوكي. واو. لأنه نشأت يعني من الأسرة التحررية. خد جزء من حياتي ما ينضم لحزب غير الحركة الشعبية لا تيجي الليلة. يعني مما نشأت هذا يوم ما في حزب أنا مشيت فوق. فالدخول دكتور جون لخرطوم ده كان بالنسبة لي كان مساواة شنو؟ يعني فرص صادم. ما في زول كان متوقع إنه يوم من الأيام زول كانوا يقولون زول بنسمع به بس يعني بيسمعوا به ويشهر قدام الناس يكون حاجة واقعية. يعني اشتغلت يوم كامل أنا في استقبال وهذا، لكن ما يحس إنه تعب. فاللحظة أننا شفناه في المنصة في ساعة خضراء، التعب اليوم كله انتهى. يعني
يعني هذا زول لما مشي نام في البيت زي كان انت مثلا تجي نفسك في محل ثاني زي كان شالوك من بلد لبلد ثاني. كويس. فالفرق ده في نفسي يعني ممكن قد يجوز ممكن اجمل الاعصار اللي يجي في حياتي ما لقيته ده كان كل جنوبي بيتمنى شويه. اي جنوبي كان بيتمنى اللحظه دي كده انه نصل للمرحله اللي احنا هسي فيه وبنتهنى بدوله بتاعتنا واحنا مبسوطين كده. ده بيقودنا لحاجه ثانيه كمان، نشوف اجمل مدينه كير زارو، ديت مدينه جميله ولسه عالقه في الذاكره بتاعتك سواء محليه او خارجيه. والله بالمناسبه طبعا المدن الداخليه خد جزء يمكن مشيت مناطق كثيره في السودان. مشيت فوق، لكن المدينه ممكن يكون في وجدان بتاعي ده مدينه كنانه. يا سلام. رغم انه كنانه ما قعدت فوق كثير لكن يتمناه يعني انه تشوف القصب وشوف الاجواء المناظر والبحر الماشي. اقدر اذكر حاجه كان بكومبو، مش كومبو كده وكومبو كده. يس في بالضبط كده انا زي زرته. ما متاكده بس يعني بمسافه من يمشي لك من الغرف بتاعتك انت كنت ساكن فوق لغرف في المدينه. فده ممكن يكون واحد من اجمل المدن داخليا انا يمكن بحتسبه. فكل بنتمنى لانه عمي كان قاعد هناك، فكل بعد سنه طب انت مشي انا لازم شاهد هناك يعني مع الجو. انا بلقى نفسي طلعت من الجو طلع عربات سفافير وشنو لو جو ثاني هناك مشي كداري ورواقه وتمشي بمزاجك. كويس. فده ممكن يكون اجمل مدينه. لما نجي لخارجيا ممكن زرت مناطق، مشيت مناطق كثيره جدا، لكن المدينه انا بحسبه في نظر ده مدينه صينيه. مشيت شنغهاي ومشيت فالشكليه بتاع التركيب الديكور في داخل المدينه يعني تتمنى انه كل مره انت تزوره حتى ممكن يكون في المنظر بتاعه يكون قريب جنبك. يعني شوارع، مناظر المباني، نظافه، كلها اشياء جميله. فبتلقى نفسك انه المدينه دي تتمنى انه كل مره لازم تزورها. انت بزنس مان ممكن تزورها كل سنه كل مره تعمل لك حاجه فيها. ممكن يكون من المدن الخارجيه. قرار اصدرته ندمت عليه فيما بعد ذاته قرار؟ والله بصراحه كده انا في حياتي يعني اني طول البال كيرت ابو تالي بصراحه كده متوقع في قرار جاي يعني بيتأنى يعني انا بالي طويل. يس وبيستمع كتير. فممكن زول يكون قاعد يوم كامل انا ما بمل منك، تتكلم تقول لي حاجه تقوله. كويس. فعشان كده غالبا انا ما بكون اصدرت قرار لنفسي او عملتها وندمت على قراره، لا انا بكون عملت دراسه للجوانب بتاعه وصبرت وتأنيت وحللته وبعد كده انا بيجي اتخذ قرار. فما اظن يكون عندي قرار ندمت عليه سواء كان في حياه بتاعي العادي. ما اظن. عكسي تماما، قرار انت مبسوط منه لحد جلستنا ديت وقرار ممكن يكون؟ والله انا قاعد اشوف انه قرار ممكن يكون انا ما بقول لك كشبه قرار، لكن انا بقول ده اختيار اخترت لنفسي. فلما زمان طبعا لما نكون قاعدين في المدارس الثانويه، لما نكون قبل ما ندخل الثانوي كانوا بيختاروا الناس ويقول لك انت داير مدرسه صناعيه، داير تجاريه، داير علمي ادبي. فكان الناس رأى نفسي مع اسره وانا ففي طبيعتي نزول عملي. فانا كنت اخترت انه اكون هنا اخوي تجاري. اوكي. المساق التجاري. في نوسرة كان انه ابعاد ثاني يعني وفقا للنتائج المشهور في الامتحانات، لانه كنت شاطر يعني حتى في مدرسه بتاع مايو النموذجيه يعني ممكن كنت واحد من الاوائل المعروفه على المفروض اللي انا بشيله يعني من ثاني حتى ما انا وصلت سادسه. متوقع انك تمشي مساق علمي طبعا. انا قاعد اكون مقدم في مجموعه وبنافس بشراسه مع زور. فالفوسره بيقول انه لازم انت تقرا علمي حتى الامتحان علمي مشروع دكتور. لكن القرار نفسي اللي كان قاعد عندي كان بموتني ويقول لي يا اخي انت ما تخش في مساق التجاره. قعدني لحتى اللي يقول لي انه مشيت في مساق التجاره يعني دراسه المشاريع، عندي طموحات افكر حاجه جديده كل يوم.
فلقيت نفسي انه الكلام زمان كان في نفسي هو لسه قايدني سايقني كمركب. فانا لقيت انه ده قرار يعني انا ما ندمت على انه انا مشيت في الرياده. قرار سليم وخلاك تمشي وخلاك ذات انك تفكر في طرق مختلفه. من الاشياء ممكن تخليك تكون ناجح في التجاره شنو؟ سيد كده اكون ناجح في التجاره بتاعتي. والله يا اخي بصراحه كده في تجاره اهم حاجه فيه صدق. تكون انسان صادق. فعشان تكون ناجح في التجاره لازم تكون تبني نفسك على الصداقه. اوكي. تكون زول صادق. نمرة 2 عشان تكون ناجح في التجاره انت لازم يكون عندك حنك. اوكي. ده تعامل بتاعك مع كل القضايا المتواجده قدامك. اوكي. كويس. فانا متذكر لما بدينا الشركه التأمين العالميه للتأمين الأسان مانجنج دايركتور. فالطموحات اللي كان موجوده عندنا او التوقعات اللي كان موجوده عندنا والفكر اللي كان موجود كان في صراع مبدئي بتاع انه لازم يكون في راس مال عشان تاسس. لو لقيت ما في راس مال موجود عشان نقدر نمو المشروع وعندي فكره في نفسي ان انا نعمل كلامنا. فاخترت واحد انه حافظ على حاجه شنو مبدأ الفكر. اوكي. راس المال. فانا مذكر يعني يمكن استخدمت العلاقه بتاعي كجزء لا يجي من شنو من حاجه. فبقيت قاعد تليفونات جويس مثلا عنده عربيه بتقول لها تليفون ده عربيه ده تامين ولا يمكن يساعدك في اجراءات الترخيص. قدم لك كميه بتاعه من خدمات والناس انا بعرفه. فلقيت نفسي انه لا دي عمليه بتاع ابداع. يعني انت لازم يعني لو في جداره تحاول انت لازم تختاره باي وسيله. كويس. فده جزء من نجاح الهنكي ممكن تستخدم في التجاره عشان تكون انسان ناجح في تجارتك. واو. وتجاره ما صعب. انا فهمي بسيط ده راس مال نفس الطريقه. شفت كيف؟ يعني اي زول بيجي يقول انا ده اعمل تجاره ده اعمل حاجه لكن ده راس مال. لانه الاثنين راس المال والفكر مع بعض. ايوه ما افضل. إذا عندك راس المال وانت ما عندك فكر ما بتنجح. ما بتنجح. كويس. فافضل يكون عندك فكر وما يكون لك راس مال. ما يكون عندك راس مال. واو. كويس. نظريه جميله. فدل الصح. النظريه الثانيه ده لما تخش في تجاره ما تخاف من الخسائر. كلنا بنخاف من الخسائر. كويس. ما تخاف من الخسائر. ليه؟ لا لما تكون خايف بتكون جبان. فاخير انت تقبل انه انا بخسر عشان يشتغل بجدارة عشان تقدر تنجح. اوكي. واو. كويس. فده يعني لما تيجي عندنا نظريه قاعد اقول انه ما هو علاقه بتجمع الاطراف صاحب المال والعامل والمجتمع. الثلاث نفر بيجملوا شنو؟ صاحب المال هو داير يشوف نهايه كل سنه هو عنده ارباح. وما عنده ارباح. يس. ده اللي علاقته بقى. العامل اللي شغال في هو داير يشوف مرتب في نهايه كل شهر بيجو. مظبوط. كويس. المجتمع متوقف هنا لازم شنو الموظف ده يمشي قدام عشان يعين رجاله. كلها مرتبطه مع بعضها في دايره واحده. يبقى حكومه. حكومه اللي بيجيب ولا شركه ناجحه عشان يلقى الضرائب بتاعه. كويس. ما ممكن يجري له زول ما عنده اي حاجه يجري وراه ويسوق موشه. كويس. فالنظريات ده في تجاره لما نكون واقعيين انت قاعدين في الحياه بتاعك انت ما خايف من الخساره. كويس. عندك ازمه انت لازم يكون تقول بتاعك انت هتنجب الطلاق. واو. يا نظريه جميله كيف؟ انا انبسطت جدا. استفدت من النظريه اول عشان اقدر انفذه في مشروع حياتي جاي. اذا انا قاعد افكر اصلا في تجاره معينه. علاقتك بالفن والفنانين والغنى بتسمع؟ ولا يا اخي الفنانين كله كده عموما كده هذا الزول بسمع لكن اكثر زول ممكن انا يعني في اغانيه ده ماور وردي. يعني واحد من الفنانين ممكن يكون الحمني. اوكي. لما نجي لاغاني بتاعنا بتاع الجنوبيين بصوره عامه كده فبسمع اللي يعني كل اكثر من يزول تاني. اوكي. بر من الفنانين الزهر في الزمن ده. ده واحد من الفنانين يعني فنان ممكن بوجبه. كويس.
فدل العلاقه بتاع الفن بتاع استماع بتسمع بس لكن ما بغني. لكن عشان انا اقول مثلا قبل كده انا جربت اللي يكون في كنيسه اللي في كنيسه ممكن يكون مرة لا انت اصلا قفلتني كثير، انت قافلني اصلا على طول مع الاستماع، قاعد تكرر لي عشان ما اقول لك اديني عشان ما اقول لك اديني مقطوعه بسيطه كده، عشان كده انت قفلتني من البدايه. نحن كشباب يعني محتاجين نكون مبتكرين مفكرين، نعمل بجهد. يعني ما انا اقول انه انا ما لقيت شغل، ما لقيت وظيفه، يعني ممكن في حاجات بسيطه صح كيف؟ شنو ممكن نقدر نبدا بها وزول يقدر يثبت حياته وياسس نفسه ويمشي لقدام من غير ما نقول منتظر وظيفه ومنتظر سالري شهري. والله بالحقيقه كده ده الواقع كده كويس. انا زمان في خرطوم يعني، وممكن خلي جزء ممكن ده الحاجه اللي همني خلينا الليله ان انا بقيت ماشي مع ناس. انا في منطقه بتاع الحجوز وكان له منظمه اوكي اسمه صداقه للتنميه والسلام. واو. ربطت تنميه سلام وصداقه. المنظمه ده لو انا فكرت فوق ناس كتار كانوا يفتشوا الموضوع بتاع ميزانيه انه يجيبوا من وين. فانا فكرت فكره مخالف للانظمه بتاع الناس. انا مشيت قاعد افتش دونيشن في منظمات التانية من العيال المال قال لهم زول شنو يديهم سبوت، لكن بيعطي شكل كيفيه. لو جبت الطفل قلت له ده عشان ادي لوالدين ممكن ما يودوا مدرسه، لكن انا عملت طريقه ثانيه. قلت بجيت عملت اسسمنت في مدارس، بجيت تمشي مدرسه يقول لك خرب يجيب لك العاب، يجيب لك كور، اوكي، يجيب لك الوان، يجيب لك بتاع ده، لكن عندي 5 عيال ما في زول مسؤول منه تقريب ليه سنه كامله، لكن دي لما بجيب له بجيب لك. واو. فلقيت نفسي حتى مدرسه ذات كم تقول لي تليفون وسجل يا اخي ما عندك عيال تجيب لي. واو. فلقيت نفسي انه مع مرور الزمن بقيت 40 طفل بتقرا على النفط بتاع شنو بدال المحل من المنظمه الصغيره والبسيطه بفكر بس. واو. فالفكره ده قاعدين بانه استنتج هاي شنو انتاجيه بتاع مشروع. فلما جينا مرحله ثانيه واو كان في مشروع ممكن كان طلع بخرطوم اسمه مشاريع صغيره. في عندنا ومحادنا كان بيعملوا كيك بمراجعه دم. فانا لقيت طريق في منظمه بواسطه المنظمه ده بقيت واحد من الناس اللي بيعمل دراسه مشاريع. واو. المشاريع منتجه بالنسبه للناس اللي فيجي بروفوزل بعملوا دراسه هل المشروع ده ناجح ولا ما ناجح. فلو لقيت مشروع بتاعك ناجح انا بعمل ابروف واقول له يا مشروع ناجح تمشي للبنك بتاع التنميه الاجتماعيه بدوك القروش وبيشتغل معك بتابيك لحد 6 شهور تنتهي، ويكون باقي 3 شهور من زمن بتاعك بتاع انه مضطر ترجع قروش بتاع الناس. انا بقوم متابيك. واو. يعني بيجي مره يوم الجمعه بيجي طالب تشوف انت ماشي كيف، هل فعلا بزنس فيه ولا ما في. فلما جيت في جنوب السودان معظم بتاع الجنوبيين هسه حاليا بيقعدوا في بيوت يقولوا ما في اعمال. في انه الاعمال في يدنا. كويس. اي محل تقعد فوق ممكن تنتج. كويس. اي محل تقعد فوق ممكن تنتج. طيب عشان انت تنجح دورك شنو؟ بالضبط كده. انت كزول شاب كويس وانت كزول متلقي داير. ليه؟ لانه الشباب موجود هسه حاليا، شباب اليوم موجود ومتاسف اني اقول كلام ده يعني قدامنا. معظم الشباب بيبقوا متعاقبين بالسياسه. يعني انا اخش حكومه ده المالان مال في قروش، ده المالان ممارس في السياسه. لكن انت لو انت خشيت السوق ممكن يكون افضل من وزير، ممكن يكون افضل من غيرك. ممكن كان نظرت حوالينك كده بالموارد جنبك ممكن تعمل تجاره ناجحه. فانا عندي 3 اقتراحات انا قدمت هنا وخدي جزء ممكن بحاجات واقعيه ناجحه. التجربه اللي يقولوا يا تجربه بتاع الشركه النيل العالميه للتامين. واحد ممكن من الشركات
فانا شفت مبدا بتاع مساواه الناس ساوى نفسهم زول اعلى مني. اوكي. يعني ما نافذ زول اقل مني، نافذ زول الاعلى مني يا فبقى في شركات كبيره مثلا زي يو اي بي زي بريتام. طبعا شركات كبيره عندها يعني داخل 75 سنه وداخل 100 فبقى قاعد نافذهم داير يساوي نفسهم. ايوه فبخش ما بدقرها ما ممكن للنهايه. وصلوا تاجر. يا واو. لما بقي عندي واقع. واو. لما جيت انتهيت ففي قسم عندي في داخل الشركه اسمه قسم بتاع تامين طبي. اوكي. اللي هو فيه بطاقات. فلما فتحناه لقينا انه منافس شرس. اوكي. يعني الناس منافسين ناس يعني بيجدار جو وبعدين جاي من كينيا وجاي من هذا فبنلقى انفسنا ولا قدام ولا قيمه. فانا قلت للناس قلت يا جماعه يا اخي انا عندي فكره ده اعمل. قال ده اعمل شنو؟ قلت يا اخي ده غير استراتيجيه. ده شنو؟ بتاع التسويق. تعمل شنو؟ قلت له يا اخي الناس زي مش قاعد ينافسونا بيشيلوا كونتراكات بواسطه اجانب زي ومتابع في منظمات ومحلات. قال لا قلت يا اخي ما نعمل مستشفى الناس بتيجي تعالى جدا. اكزاكتلي. بلان بي. يس. بنرجع نقول الفكره مبدا الفكره. يس الناس قالت طيب هسه نعمل قلت لهم نعمل. يا واو. فهذا ممكن قد يجوز كان يعمل لا نايل سبيشاليست. يس لسه موجود. يا فلما لقيت الكلام ده الليله بتلقى الشركات ده كله بتاع تعمل بيجوا عملوا كونتراكت معنا بالضبط كده. فالحاجه اللي كنا قاعد افكر فوق جرى حاجه بطريقه اخرى بيقولنا ليش شنو؟ هذا شو مبدا بتاع مشاركه السوق. يعني الليله جوزها يسيطر على التلفزيون القومي اعمل لك قناه ثانيه. اسمعني انا بجيك تديني كونتراكت كمان بجيك. I like the idea. احنا محتاجين نستفيد منك اكثر واكثر. واو بالمفهوم ده. واو. بعد شويه لو مشينا برضه كان عندي فكره انه قال الجنوبيين كله تعبانين وخد جزء انت شايل ورق في يدينك هسه في الورق الابيض ده. فانا عملت دراسه في السوق في جنوب السودان. لقيت الورق الاي 4 ده بيجيبوا من برا. اكزاكتلي. عشان يسلينا جوبا هنا ده بيسلينا بتكلفه $4 للباكيت الواحد. ما عندنا مصنع ما عندنا مصنع هنا صح. فانا قلت طيب يا جماعه طالما انا جنوب وناس بيجيبوا ده اجانب. قلت طيب الاجانب نعمل معاهم شنو؟ انا نخش معاهم. لو مشيت جبت الخام ده لو مشيت جبت الورق زي ما يمشي يجيبه بيمشي يعمل لي حركه بتاع السوق بكره. بيقاول المنتج كله في مصنع ولا بمشي انا بيجي اخذ منه اكزاكتلي. يبقى باللي بنقدر برجعنا جيبه هنا. انا قلت لا عمل ارجع زاد من المصدر. انا قلت ما نعمل المصنع هنا بدنا نشيل منه وخليه يشيل منه. مبروك. لو سنه شغال المصنع ده بتاع اي 4 هيشتغل يكون قاعد في جيبه هنا لا شهر 3 ممكن يكون واقعيه كويس. الورق ده لما نبيه هنا في جوبا انت هتبيه ب $6 وانا هبيع للناس ب $3. هاي انا اشوف بعد ذاك. يا عشان كده بيقولوا دائما تخش التجاره تدرس من كل الجوانب تكون يعني او ادي لزول المليم برضه احيانا مشروع انا محتاج كثير اجيبه لك اجيبه لزول عنده علاقه شنو بالتجاره. دي واحد من الحاجات اللي احنا كنا قاعدين نفكر وبحب دائما انه موظف حتى عندي في مكتبي انا استاذ يعني والزملاء بيشتغلوا معي سوا بقول لها يا جماعه عندك ما تبخل به لا تعلمه في زول بشيل الناس اذا كلامه قاعد يقول لنا كان مت عليه خلاص ده نهايه الدنيا خلاص بعد الشر عليك بعد عمر طويل ما بزول بيشيل مني يعني عشان انا ابخل لزول ده انا اقول له ما بديك المعلومه دي وبعد عمر طويل بليز كير ربنا يديك الصحه والعافيه. فيبقى انت لازم انت تقدم انا اتعلم منك تتعلم مني ولا نتكاتب مع بعض نقدم كويس. فده بينقصنا انا دايرين حاجه جاهز. اكزاكتلي الشباب حاليا موزي بتاع مشاكل بتاعنا اي مؤسسه في ايرادات نحن قاعدين نصرف فوقه. ليه؟ لانه اصلا ما في زول داير يتعب دايرين جاهز هنا داير زول حاجه جاهز كويس. فده نحن دايرين نشيل النشا ده نشيله برا. الاجانب اللي قاعدين في جنوب السودان الموجودين انت شايف ده منو الليله ده اول كان مثلا كسافير تقدر يجيب لك دليل قاطع يا اخي ليه اجنبي قاعد يجي جنوب السودان بيجي شايل معه قروش ما في زول بيقدر يدين دليل. القروش قاعد يعملوا قاعد يلقوا عندنا من هنا بيجيبوا من بعيد كويس. لكن بيجي بقى شنو؟ بيجي يربط العلاقات بتاعه مع البنوك الموجود كويس ويمشي يعمل كونتراكت يقول يا اخي انا عندي كونتراكت مع ناس فلان سو انا داير لون بده واو.
لكن بيكوز قدره بتاعنا احنا جنوبيين ما عندنا قدره بتاع اداره قدره بتاعنا نقدر نوظف الاموال في الامكانيات اللي موجود واو كويس. الليله عندي شويه قروش عندي اجيب لي مره اثنين كويس. عندي شويه قروش عندي اجي اقول لك في فرام مدينه ولا في توين يكون مسكن بتاع انت داير اللي قاعد يجي يقعد فوق ده بدل لا اعمل غرفه زي في بيتي بالضبط كده بنفس المواصفات. اوكي بدل ما اجي اكون ساكن ادفع $1000 في المحل. اوكي دي المشكله بتاعنا. اوكي احنا كجنوبيين لكن لو شئنا لازم ده انه اي حاجه نحن نكون جدير. واو كويس نتكاتب مع بعض. كويس عندك جنيه برادة دي جنيه عندي جنيه لميناو كويس جو سابوا لنا استثمار بو ونساعدوك بافكار. بكره بيجيب ثاني بيجيب قروش ثاني. فدي مشكله ناقصنا. الشباب محتاجين فعلا كثير يقعدوا ويفكروا بجديه وشوف حوالينك تنظر ممكن تقدر تعمل شنو وتكون ناجح في حياتك. ما هو السالري ما هو المهيه ما هو قاعد تحت الاشجار. لانه شوف كثير عندك الغاب حذر به اي لغب. والله يا اخي الالغاب ده طبعا في ممكن يكون في في الغاب ممكن يدق له من الشارع. هو في ثاني في البيت وفي الغاب يدق له من البيت. اوكي وفي الغاب انت بتلقاه بيقول للمجتمع انت قاعد فوق. فانا في مجتمع رياضي انا اقول ملقبين اسمه فيصل العجب. ايوه يا سلام. يمكن اللاعب بتاع المريخ اللي فوز بيعرفه. يس فده اللقب ده يمكن الناس اللي بيعرفون كان بيلعب كوره كان بيقول لي فيصل العجب. ده اللقب اجي في اوسط الرياض. اما في وسط المجتمع الديني فانا كنت بلقبين اسمه مطران باعتبار انه حياخد قربت لا انا كنت بقدم واس يعني بشتغل جانب مبشر في الكنيسه. لا اليوم يعني الطوائف الدينيه كله كان في كاسلي ولا في مشيخيه وبتاع ده بخدمهم بدون ما عندي حاجه. يعني افضل انه اخدم الكنيسه لو عندي افضل الكنيسه من ما يمشي. وما برضه ما في مشكله يعني حاليا ممكن تكون مبشر ما ضروري تلبس الكولا ويعني ممكن تكون مبشر وتخدم الكنيسه برضه. فده ممكن يكون ده لقب ده كان بيقولوا له هناك. اما في الاسره الاسره كان ما عندي لقب كده بقول عليه ده لقب بتاع تور كان يسمونه ده كان ممكن الناس كان بينادوني. اوكي ده كان موجود اللي هو طن باللغه بتاع الدين. يعني تور ده زمان قالوا انه كان يعني شويه سخن يعني بشكل يعني بدوك تيران وبتاع ده. وكان تور زينو بتاع تابوت بتاع جاد بتاع اسره وجاد ترجل لانه من خلال الاسماء بتاع الناس انه ارتباط بالبحر وكده. اوكي فخد جزء من الناس كان لكن بقى في صراع ما بين الاسره بتاعي والاسره بتاع المسلمين. والسمشون طلع يعني خلانه كان مدوني فطلع على كلامه مشيت. دائما لغب الام بيستمر. اتحداك لغب الام بيستمر لانه هي قاعده معي في البيت 24 ساعه. كان قاعد جرى اسمه ماما هيستمر ماما ما في زول حيقدر يغيره. بالمناسبه ده يعني حتى لو جيت زوجت مدام يعني وزي كان حاجه طلع عندنا في البيت يعني حاجه كده انه ربنا ادانا له زي ده. يعني عندنا حاجه اسمه ما عندنا كبري بتاع انه ناس يزوج من احد وكده. يعني بدا من ابوي ماشي لعمي يعني الناس بتلقى بيننا ده من المعبان قاعدين ما شاء الله من الشلوك. انا مزوج من الشلوك كويس واخوي مزوج من نوير. نحن ملخبطين في البيت. المهم محل قلبك بيوديك ده مشي بس. فما دام لو انا زوجته مشي لقيته اسمه يعني اسمه بتاع الاسره اسمه عجول. تخيل تشول وعجول تلاقوا قلت يا جماعه ده كلام تاجر ومي ده مرازيني كده درجه. احتمال على كده حبيتها ذاته عشان اسم حاجه ممكن يكون ده سر ذاته. فبقينا هنا كده في الولايه ده فانا ممكن انا قبل ده قلت خلاص يعني طالما ربنا اراد انه يعني امي كان نمر اثنين زول قدام ربنا شاله في الدين وجا جابني وكمان زول قدام ربنا شاله وانا في الدين ثاني ده لقيت زول قدام ربنا شاله في الدين. قلت خلاص نقبل بالواقع الحاصل. فبقينا هنا قاعد نعوض المكان ده زول ما في. شول برضو عايزين نشوف يعني اصدقاء الطفوله بتاعتك دي ناس منو انت ترعرعتها معهم؟ هل صداقات دي استمرت ولا جيت بنت لك صداقات جديده؟ والله يا اخي بمساله العلاقات ده يعني انا زول قاعد احافظ على العلاقات. يعني من صعب انه اتفصل من زول انا اتكيت معه. ف من اصدقاء بتاع الطفوله في واحد اسمه شغال معي واحد من سمله بتاعنا
اننا نكون مجموعه سوا مع بعض من الاصدقاء بتاعنا، وفي جزء منه ربنا شاء موجودين. ففي واحد اسمه طون، اسمه طون دين، اللي هو ممكن يكون زول من مجموعه بتاعنا اللي كان قاعد ده، كنا بنلعب سوا مع بعض زول في الحي. لكن بعد الناس كان ربنا شاء الناس فاتوا بتعريف الناس ما قاعده. برضه في الصداقات العمليه او في بتاع مدارس عندي زملاء، حتى الزملاء بتاعي بتاع الاساس في ناس لسه انا متواصل معه، يعني نزور بعض نسلم بعض. في جزء منهم ضباط كبار في الجمارك، في جزء منهم شغالين في الاجهزه الامنيه، في جزء منهم محامين يعني قاعدين. فده برضه من الاصدقاء بتاع الطفوله، او ممكن من زمن طويله جدا بدينا معه سوا. برضه من الاصدقاء بتاعي العمل، يعني بتواصل حتى لو السودان خرب، في جزء من الناس وصلوا امريكا، وصلوا دول ثانيه، لكن لسه بتواصل في تواصل بيناتكم. يعني ممكن خد جزء يمكن في المجموعه بتاعنا كلها يعتبر ممكن اكون حرب، يعني الحمزه بتاع الوسط بين الناس كلهم، يعني بعرف فلان وين، فلان بيسال وين كان جري، بيقول له فلان في حته فلانيه. لانه ده يعني واحد من النشأ بتاع طبيعي ممكن اللي يسالوا لانه يستفيد من المجتمع زي ده. فبقيت نفسي انه الصداقات ده يعني ما يعني اصدقاء بدأ دايمين ما سهل ينقطع، يعني ما في ناس بس في الثانوي وخلاص انفصلنا مع السلامه، الجامعه انفصلنا، ما العلاقه دي ما قاعد تصل. نحن في مشارف الختام لمساحه بتاعت الاوسمه، لكن نمشي فاصل قصير ونجي نسمع الاوسمه بتاعتك حتديو لي شخصيا. تمام؟ لكل بيتابعونا فاصل قصير، ما تمشي بعيد، تابعونا. سياق الأسئلة قد تكون مألوفة ومتكررة، ولكن الإجابات تأتي دائما متنوعة ومتعددة، لأن لكل شخصية مسيرة حياة بها العديد من الحكايات الملهمة، وكلما استمعنا لهم تعرفنا أكثر على الجوانب الجميلة والمبهرة. قد تكون القصة قصة كفاح لرجال ونساء عادوا من بعيد ولحقوا بقطار الحياة المسرعة، أو قد تكون القصة قصتك التي تريد أن تشاركها مع الناس. في الوجه الآخر نعكس ما لا يعرفه الآخرين عنك. الوجه الآخر كل جمعة عند 9:30 مساء، ويعاد السبت في 3:30 مساء. من جديد هلا بكم، وهلا بكل زول انضم لبرنامج الوجه الاخر، وهلا بضيفنا داخل الاستديو. نحن الليله يعني في حلقه شيقه جدا، معلومات على التجاره مفيده، ونقدر ممكن يكون حجر الاساس لكل زول فعلا بيفكر انه ده عايز يعمل امبروفمنت، عايز يطور شنو حياته. المساحه بتاعت الاوسمه كل وسام تدي له شخصيه واحده، بيقول لنا السبب شنو. حنبدا بوسام الانجاز، حتديه له منو وليه؟ كويس. انا بشوف انه الوسامة الانجاز ممكن انا بديه للوالد رغم انه ما موجود، له الرحمه والمغفره. فاذا كان ما ابدا في شخصيه بتاعي من البدايه، انا كنت ممكن اكون ما قدرت انجز اي حاجه في الحياه بتاعي. فده انا ممكن في غيابه انا بدي له ربنا يتقبله منه، له الرحمه والمغفره. يا وسام الشجاعة حتديه له منه؟ وسام الشجاعة أنا قاعد أشوف إنه في شخصية ممكن أنا بدي له وربنا يتمتع بصحة وعافية. آمين يا رب. أنا بدي لكاردينال جبريل زبرواكو. واو. لأنه في وقت كنا قاعدين في خرطوم في قضايا بتاع جنوب السودان، قد يجوز إذا كان ما شجاع فاحتمال إن أنا زاد السلام كان محققناه بطريقة بتاعه قاعد فوق، وكان زون شخصية وعنده كلمة بدل من إنه يكون رجل ديني وهو عنده كلمة. فأنا قاعد أشوف إنه الوسامة الشجاع أنا بدي له وربنا يعني يمتعه بالصحة والعافية. آمين يا رب. بإنجازات العمل أو بالكفاءة. إذا كان ما رجل ما عنده كلمة احتمال ممكن أنا جنوبين أخذ قرارات شجاعة جدا جدا في عهده وفي زمنه، وكان معروف. شتتنا وحتى الدين المسيحية كان ما موجود، ما بينتشر ذاته، ما بينتشر. فأنا قاعد أشوف ده مناسب له ندي له الحق بتاعه. أوكي. آخر وسام السلام.
الوسام سلام انا بشوفه انه في تقدير بتاعنا بديه للرئيس بتاعنا اللي هو فخامه الرئيس رئيس الجمهوريه سلفا كير مياديت. بمناسبه ما حاجه سهله انه زول يتعاقب على 3 أنظمة في الدوله بدوله واحده يكون ما انه يبدا في عنيوان يضحى بالمستقبل بتاعه يضحى بتعليمه من انه الجنوب يكون يوم من الايام يتمرد في 83 في اشد الظروف ممكن خليجي زمن ده ممكن يفقد حياته وقدر حتى رجعنا ثاني بقينا الدوله في السودان. ولحتى اليوم قد جزء من السياسيين الجنوبيين القاعدين له كله اكثر زول بيتكلم بصوت سلام بيقول لنا انا داير سلام وبيعمل فلان ده هو. فانا قاعد اشوف مفزول جديد ممكن نقدر نديله وسام سلام اللي ممكن نديله نقدر نضم صوتنا كوجه الاخر نقول كل الاحداث اللي حصلت في زمنه بدل انه هو رجل السلام. شكرا لك. احنا سعدنا جدا بوجودك معنا داخل الاستديو ونقول لك نورتنا. عندك لنا رساله اخيره اي كلام اخير لنا؟ الكلام الاخير انا داير اقوله انا بدي رسالتين واحد لناس زي اللي هو شباب بصوره عامه اننا نتخلى عن المشاكل السياسيه ونحتكم الصوتات ونرجع نكون نحب بعضنا كجنوبي او كشباب لانه جينا نأجل الغد والجنوب محتاج لنا. فانا بقول شباب نتواحد نتكاتف خلف القائد الموجود ولا خلف القائد الثاني بشكل بالعذاب المختلف عشان نقدر نطلع الجنوب لبر الامان. الرساله الثانيه انا بدي لعموما مواطنين بتاعنا ككل وللسياسيين حقنا انه نقبل بعض لانه ما في زول ثاني اعلى من انه نقبل بعض وما في زول هيجينا يجيب لنا سلام عشان نفتشنا احنا برانا يا ابن نصنع بيجيب السلام زي ما انا بنولد زول ويبقى زول يوم من الايام احنا لازم نصنع سلام عشان نكون حي يوم من الايام. فانا بدي رساله المحبه اننا نحن بعضنا البعض كما موجود في الكتاب المقدس كما حبنا الاب. تسلم كثير. احنا سعدنا جدا بوجودك معنا داخل الاستديو وانا دائما بقول انه لكل شخصيه تجربه فريده وممكن الزول يقدر شنو يستفيد من. نورتنا جدا وشكرا من كل افكارك الحلوه. شكرا لكم. كمان شكر خاص لكل متابعي برنامج الوجه الاخر وانا باكد انه كل زول قاعد معنا في الجلسه الخفيفه الظل حيكون قدر يطلع بحاجات جميله جدا وافكار عشان نقدر نطور لانه الحياه عباره عن تطور ومفروض الزول ينتقل من نقطه لنقطه عشان يقدر يحقق. وانا قبل قلت في البدايه انه هو شاب ناجح وشاب طموح جدا مسيره حياته مليئه بالعمل الشاق والجهد والتعب والمثابره ولكن الاستمراريه هي واحده من المفاتيح اللي خلته يكون ناجح في الحياه وهو شخص طموح جدا. ده برضه من المفتاح الثاني خلاه يقدر يحقق وينجز الكثير. بمعنى مع بعض لما نقعد ونتفاكر ونضع افكارنا مع بعض ونجتهد ونخطها قدامنا ما في شيء قاعد يكون صعب. دائما حننجح في مسيرتنا سواء العمليه وسواء مسيره الحياتيه. شكرا لكم. اذا انتظروني الاسبوع الجاي تجربه جديده واحلى. لحد جديد اللقاء بقول لكم في امان الله.